شركتنا هي اللي تتصرف في الاسواق. من غير ما نحط لقب. ماشيين تو ماشيين تو C'est son premier voyage. Allez, on y va. يستعمل حزام الأمان بالطريقة التالية عند الربط عند الفك. يحضر الرضيع بحزام خاص. Your seatbelt should be used. Waouh, magnifique. ولا فما كرواسون في Tunisair، ولا فما كرواسون في Tunisair. ولا ال serveuse نتاعها. الساعة الآن هي 10 صباحا. وصلنا وصلنا. لا ياسر قداش تشبه النزهه والله تعرف هكا. حنين تو بكره؟ حنين وصلت ولا؟ في حنين وصلنا oui. On est très contente. Tunisair est arrivé à l'heure. Elle est partie à... Donc l'avion il a décollé à l'heure, il est arrivé à l'heure, c'est magnifique. Seulement on demande à être remboursé cette fois. Voilà, c'est tout, bye bye. On va voir. كنا تو هبطنا من واحد من ال car ماشيين واحدة واحدة. l'hôtel نتاع ريكس مش بعيد، احنا تو في centre-ville. ها؟ تو زاد وصلت l'hôtel، هذه ال chambre في اوتيل اسمه ريكس، مش برشا على الانجار كنا توا. بالدبشي الامور بعد نرجع لكم. C'est vert, vous êtes. قاعدة تتزاوج. Ćao, koliko bi mogao šiš ćevap jedan? Odmah, odlično. Što ste brzi danas, to je dobro. Za teške šiš. دين ولا؟ Sinon, je te mange un petit tao. دين ولا؟ Oui. مش اللي فيه مش غير مكان طحن الدكان. الحكاية كانت بدل. Test, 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 test. حتى عنده تنشبط شوية. Allez, c'est bon, ça va être vert dans un instant, on va traverser. Oui. La police est là, la police. قاعد تركب في البيوس في الليبرتيك، دي بيوس خدناها مع عبد الحماص à côté. شنو راك شنو على ال puce هذه؟ Puce prépayée, VIP, فيها 4G internet gratuit ب 300 ديناري، معناها قداش؟ 300 فرنك، معناها سنة، معناها ب 2000 فرنك، 2000 فرنك تونسي. من عند حماس. من عند حماس. من غير اوراق، من غير اسم، من غير لقب، فيها انترنت 4 جيجا كهو. احنا توا دخلنا لل foire نتاع بلغراد، donc فما برشا يبيعوا في ال artisanat نتاعهم. نطلعوا بشوية بشوية في الثنية هذيك اللي نخلطوا لل fort. مزيانه انا هكا. احنا توا اليوم الرابع ولا الخامس اليوم صراحة باش هذه يحكي المظاهرة نتاعهم، هذه المظاهرة كلها نجيب الطريق نتاعي نصلح في centre commerce هنا نشوفوا شو عمل بالضبط. Thankful for my friend here in Belgrade who did fix my camera. Great job. Here in Belgrade they have a lot of good camera shop unlike in Tunis. So again, thank you very much for saving my life because and he did fix it in no time. Thank you again. What is the name of the store again? Beo Digital. Beo Digital. Beo Digital. صلحة توا. Great. Merci beaucoup يا جماعة. Donc on va continuer مع التصاور. طلعنا اليوم. Shopping. Shopping. Shopping, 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 shopping. Un bon repas. Un bon repas. Un bon repas. Un bon repas. Et puis, Danube. اليوم نهار ازرق خاطر نهار في ال shopping. حتى غدوه كيف كيف. Donc انا باش غدوه كيف كيف. نطلب اللجوء السياسي في حاله من الحالات اللي طون يكملوا. À toute. هنا في بلغراد عندهم برشا خاصة الحوايج نتاع second hand اللي هما تفش ياخذوه يعاودوا ينظفوه كذا وبعد اللي بيعملوا جديد avec des prix طلع على نوعا ما الفريب اللي عندنا ولا سوبر فريب اللي عند تونس. Mais qualité نتاعها معناها كهرباء. احنا مازلنا نقصوا في الكنيس وقفنا في وسط الكنيس نحاولوا نمشيو ولا راجل يجري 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 وقف لنا عندنا احنا voilà Priorité aux piétons, bizarrement. En fait, en plus على المادة نمشيو احنا كهرباء ما نمشيوش معانا parce que جات الموتورات. حاجة أخرى التاكسي ده واقف يستنى فيك. T'as pas besoin باش تقولوا libre تطلع direct. والله العظيم ما تسالوش حتى distance قصيرة نطلعوا direct ويفرح بينا. Voilà. والله يسيبنا. احنا اليوم on est dimanche واليوم ماشيين لل festival Supernatural. ماشيين festival Supernatural نسيت. يعني festival plein air في parc اسمه هدى هو هذا هدى حد ما ابويا. توا احنا وماشيين نسيت. ماشيين ال Supernatural. Alors, حتى ما يعرفوه. نسمع هنا انه يقول فما 25 groupe باش يغنيو في parc كبير على اللي هو Supernatural. Donc موزيكا من midi حتى ل 8 نتاع الليل en plein air pour les petits et les grands. صحيح. حاجة très importante في بلغراد اللي نهار الأحد الدنيا كل كيب مسكرة مش فارغة. Mais باقي ثما les services de base les quelques commerces يخدموا. اليوم اخر نهار في بلغراد في بالفاليز وماشيين انا نبدا المرتعده. Donc انا جاي تونس. اليوم اخر نهار في بلغراد مروحين اليوم شديد اثنين ماشيين محطة ال train شطر من غادي شطر numéro A1 في المطار. نروح بعد الموعد. احنا في التاكسي متوكلين يا ربي ماشيين المطار. باهي عندي question ليكم اللي فيه. اذا كان عندك حاجة باش تهزها من بلغراد، حاجة برك باش تهزها، شنو تهز؟ فوتي نسرين. عقلي. Belgrad. New Belgrade, new Belgrad na vodi. Belgrad water. Belgrad. Yeah. Yeah. Arbeit. Yeah. Motherfucker. Sava. Sava, yeah. Dunav. Dunav. Sava. Yes. Hotel Plaza. Yes. Plaza, yeah. 5 stars. Plaza, good, super, 5 zvezdice. جينا قلبوه يجيو هنا نسرين يقطعوا يمشوا لالمانيا يمشوا للاوروبا فهمت كيفاش؟ ياخذوا شنو؟ دبر راسك، كيفاش دبر راسك؟ Super, Belgrade super, Belgrade number 1. Serbia super. Serbia super, yeah. But Serbia in football. Football, jeste, Partizan, Zvezda. Okay. World Cup, Russia, going to Russia? Russia. World Cup, World Cup. Football Cup. Football Cup. The football cup in Russia. Big world. Super Serbia. Super Serbia. Musée. Yes. Musée. Musée Aerospace Airplane. Yes, musée. هذا كله استوديو، هذا كله طيارات.